شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا زين. طبعا لو حنلعب لعبة توكا بوكا. صار لي 3 ايام ما مصورتكم، اعذروني كنت مريضة. قبل لا نبدأ لا تحطوا لايك واشتركوا بقناة. يلا نبدأ. استوني قاعدة من النوم، خليني اروح. اليوم ما قعدت مع بابا لانه اريد اسويهم ريوق اليوم بيدي. خلينا نشوفهم. Okay okay، هسه نحط الطبقة الاول. صوت هسه نروح ناخذ من الثلاجة شي. راح نسويهم توست او اسوي بيتزا. واحد. خلاص يا عادي ما تاكل هذا الشي. حجيبها بيضة، ها اخر شي اسوي بيضة او بابا وماما اللي بيض. واو خليها تستوي. واو استوت. خلينا نحط هاي. واو حلو، خلينا نروح اوديهم. هسه حسوي روحي لفة بيض. نحتاج بيض. وين هذا الخبز، نحتاج الخبز. يلا يلا اطبخ. واو استوت. هنسوي لفة. سويت اللي لفة بيض. هسه اروح اطعمية، اروح انام. وماما احد قعدني بعد شوي. يلا يلا خليني استعجل. عالسريع عالسريع. خليني اروح اقعد بنتي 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 بنتي. خليني ماما. يلا خلينا نروح نسوي اكل. انا راح اتشمس اسوي اكل. Okay يلا رايحة. هسه تشوف اكل جاهز. اجت ماما. يلا يلا انا راح اتشمس. بتتشمس انا راح اسوي اكل. يا مسوين اكل. من نسوي هاد اكل؟ راح اقول بنتي. بنتي انت سويت اكل؟ لا ماما. لعد منو سواه؟ ما ادري، عوفيني راح افكر. هي تفكر، انا حلعب. خليني اخذ كل سلة هذا. Yeah، راح اشوف ما قاعد تفكر. ها ماما، عرفتي؟ ماما بسرعة اقول انا سويت اكل. يو بنتي تعرف تسوي اكل، عافية عليك، عافية، حبك. انا مسوي لها لفة بيضة اليوم، مسويتنا بيتزا، hot dog، ما شنو. حبيبتي بنتي، انا راح اصيح بابا حتى ما كلتها. اطلب منه شي، اريد اروح مطعم بس هم ما يدرون. بابا بابا بابا. يلا سويت ريوق. انتي سويتي؟ يلا ما انا سويت. الله يستر، الله يستر، لان حاطب شي. هاي بنت اول مرة تسوي هيك، لانه خاف تطلب شي هي ما تسوي شي ابدا. الله يستر، شي حتطلب؟ حطلب شي مو طبيعي اتوقع. يلا خلنا نروح، انا جعت. يلا. أوه. حبيبتي بنتي، حبيبتي بنتي، يلا خلنا ناكل، جعت انا. يلا يلا خلينا نشوف اكل بنتي. طيب عشتيتش بنتي، بعافية. خلينا انا اكل لفة بيض. عشتيتي الي. خلينا نشوف اكلتي المفضلة. عشتيتي، عشتيتك بنتي، بعافية. ما محاط لكم منكم طلب. انا قلت اذا سويت ايش تريد تطلب؟ اطلبي. نفس كلامي. شو تريد؟ اريد لما اروح مطعم. ما ادري، اسأل ابوك. ها بابا؟ اوكي لو معك خاطر. يلا هاي مطعم، يلا خلينا نقعد. يلا أنا وين أقعد؟ أنت قاعدين مني إذا تبدي. أوكي بعد ماكو مكان، أنا راح أطلبكم 2 كيك وواحد الهاد. تمام. اجت هم اكو وحدة ليها انت. طيبة. نم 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 طيبة. همزة قلت بنتي لابوج ما بحلها لو مطبخ. خنكل هاي. نم طيبة، كهمة كيكة. نم نم نم. نم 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 طيبة. يلا شبعتوا؟ انا راح اعطي الرجال فلوس. حاسب بالكارت. اوكي يلا باي. يلا مش خلينا نروح بيت. اصبر قبل لا نروح خلينا ناخذ 3 صمونات. يلا نروح. اخ على طلبات. اخ 3 صمونات. تمام تمام. 1 2. هاكم. يلا نروح بيت، صرفنا واجد فلوس. يلا يلا وباي، انا احبكم.